عيد النصارى عيد يعود عليهم اجتماعه لغرض ماذا؟ الآن عيد الميلاد، ميلاد المسيح، في هذا العيد يجتمعون على ماذا؟ على التقرب لرب العالمين والتقرب أيضا للمسيح، لأنه إله عندهم وابن للإله، فيجتمعون على الشرك وعلى التقرب لغير الله وعلى فعل منكرات تفعل في تلك الاجتماعات، الشرك والمنكر والمعصية والاختلاط وربما الخمور وربما آلات له، أشياء كثيرة. فالمسلم ما له ولي لهذه الأماكن، سواء دعي أو لم يدعى لا يحل له أن يذهب لهذه الأماكن. وأيضا لا يحل له التهنئة، أن يهنئهم، يقول أهنئكم بعيدكم، عيد باطل، هو تهنئهم على الباطل. هل تهنئهم على الباطل؟ أهنئكم بالعيد، أو جعل الله عيدكم عليكم سعيدا، تهنئه بالباطل. رجل يثلث ورجل يجتمع على المنكر وتقول لك مني التهنئة، على ماذا تهنئه؟ تهنئه على قصده السيء في ذاك العيد، أو على الفعل السيء الذي يفعل في ذاك العيد، على ماذا تهنئه؟ فمن يفهم حقيقة الإسلام لا يهنئ أهل الباطل على أعيادهم القائمة على الباطل. يعني هل فهمت يا من تريد أن تهنئهم على عيد ما، على ماذا قام العيد وماذا يفعل في هذا العيد، وهل هذا العيد مما يرضي الله أو مما يسخطه؟ هذه أمور لا بد أن ينظر فيها الإنسان قبل أن يدخل في هذا الأمر، والله تعالى. أحسن الله عليكم.